السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نديرو تصحيح ديال الامتحان الجهوي ديال السنه الماضيه، يعني سنه 2018 2019. داكوغ. فوالا دونك هاد الفيديو تيجي في واحد الفتره ديال انكم خص تكونوا وجدتوا حفظتوا الدروس ديالكم، راجعتوهم، ما بقى درتوا التمارين. داكوغ. فوالا دونك شنو تيبقى لنا دابا هو اننا تيبقى لنا نخدموا امثله على الامتحان الجهوي. داكوغ، ونشوفوا كيديروا نتعاملوا مع الاسئله نهار الامتحان. دونك في الفيديو اللي فات خليت كنت فوالا وريت لكم شنو هما الاسئله اللي تيتكرروا نهار الامتحان. داكوغ، غادي نخلي لكم الفيديو تحت لي ليان ديال الفيديو تحت لتحت، ممكن انكم تشوفوه. واليوم غادي نخدموا واحد ليكزومبل ديال الامتحان الجهوي ديال دونك جهه مراكش اسفي. داكوغ. دونك فوالا دونك نفس الاطار المرجعي، نفس الطريقه ديال طرح الاسئله. دونك غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله، وغادي نشوفوا دونك كيفاش ممكن انني نجاوب على الامتحان نهار نجاوب على الاسئله نهار الامتحان. دونك كما تشوفوا معايا، دونك فوالا هنايا الامتحان الجهوي الموحد لنهايه شهاده السلك الاعدادي يونيو 2018. دونك الموضوع، دونك اول حاجه نهار الامتحان شنو خصني نبدا بها هي الاسم والنسب. دونك الاسم ديالي والنسب ديالي ضروري، ورقم الامتحان. دونك هادو هما المعلومات اللي خصني ندير نهار دونك في الورقه ديال الامتحان. تري بيان. دونك فوالا اول حاجه تنبداو فيها الامتحان هي لو تكست. دونك فوالا لو تكست. دونك انا باش نربحوا شويه الوقت، دونك ما غاديش نقراو لو تكست، ولكن نقول لكم كيفاش ممكن نتعاملوا مع لو تكست. ما يكفيش انك تقرا لو تكست غير مره ولا جوج مرات. دونك لو تكست باش انني نضبطو مزيان ونفهمو مزيان خصني على الاقل نقراه 4 المرات. داكوغ، خصني نقرا لو تكست ديالي 4 المرات باش نفهمو، لقاش الا فهمت لو تكست اي حاجه غتجي من بعد غادي تجي سهله. دونك كيفاش نقرا هاد لو تكست؟ دونك نقرا القراءه الاولى ونقرا القراءه الثانيه. دونك بدون انني ما نشوف الاسئله، مازال ما نوصلش للاسئله. دونك نقرا لو تكست المره الاولى ونقراه المره الثانيه. داكوغ. دونك شي مرات تيكون عندنا مثلا شي كلمات اللي صعابين في لو تكست، وفعلا دوك لو تكست الكلمات اللي ما تكونوش تنعرفو تيديروا لنا الشرح ديالهم. مثلا تيقول لنا واحد، تشوفوا هاد الارقام واحد جوج ثلاثه، شنو المعنى ديالهم؟ هادو المعنى ديال انه هادوك الكلمات راهم عطاونا الشرح ديالهم. تيديروا لنا نوت مثلا هنايا، مثلا رقم واحد نو لو بومباردي با، شنو المعنى ديالها؟ نو لي لونسي با سور لوي. عاوتاني عندنا دونك اكسبيديا اونفويا لونسا. وكلمه الثالثه غيتي بمعنى سيرفيي افيك اتونسيون ولا اوبسيرفي. دونك تيشرحوا لنا الكلمات اللي تيكونوا صعاب. دونك نقرا لو تكست ديالي المره الاولى والمره الثانيه بدون انني ما نقرا الاسئله. الوغ المره الثالثه نولي عاوتاني نقرا لو تكست ديالي المره الثالثه، وديك الساعه نمشي نقرا الاسئله كاملين، الاسئله ديال الكومبريونسيون. بيان سور تنهضر على الاسئله ديال الكومبريونسيون، عاد نمشي نقرا الاسئله ديال الكومبريونسيون، عاوتاني نقرا لو تكست مره رابعه، ونرجع نقرا سميتو الاسئله ديال الكومبريونسيون. هكا دونك انا شاك فوا تنقرا، والاسئله اللي كنت تعرفت عليهم تيجيوني الاجوبه ديالهم غير بوحدهم، تبقى نتعرف على الاجوبه ديالهم غير على في بالي. داكوغ. دونك هكا كيفاش غادي نقرا لو تكست. دونك القراءه الاولى والقراءه الثانيه، عاد القراءه الثالثه والرابعه نقرا معهم الاسئله. تري بيان. دونك فوالا لو تكست ما تيكونش كبير، دونك التكست صغير بزاف، يعني انك ممكن تقراه 4 المرات في 5 دقائق، دونك ما ياخذلكش الوقت بزاف. تري بيان. دونك نرجعو دابا لي كيسيون دو كومبريونسيون. داكوغ. دونك هنا نجاوب، حقاش درت لكم واحد النهاريات واحد لا فيديو غنخلي لكم ديال لو لين ديالو، هو كيفاش شرحنا الامتحان، يعني شرحنا كيفاش الاسئله تيتحطوا في الامتحان. اليوم غادي نجاوبوا على هاد الاسئله ونشوفوا الطريقه اللي غادي نديرو باش نجاوبوا على الاسئله. تري بيان. دونك هنا عندنا كومبليتي لو تابلو سويفون، غادي يعطيونا واحد لو تابلو. دونك وخصنا نكملوه. مين غنكملوا هاد المعلومات؟ من نجيبهم من لو تكست بيان سور. دونك كومبليتي لو تابلو، تنقرا لو تابلو. دونك عندي هنا تيتر دو رومون دو اي تكستري سو تكست. دونك تيتر دو رومون يعني عنوان الكتاب او عنوان الروايه. مرات تلقى تيتر دو رومون، مرات تلقى لو تيتر دو لوفر. داكوغ، يعني هاد لو تكست اللي عطاونا مين جبناه، اين كتاب، داو الكتاب كي سميتو. تري بيان. غالبا ودائما. دونك هاد الكومبليت لو تابلو، هاد المعلومات تنجيبوهم من لا سورس اللي هو هذا. فوالا لا سورس دو تكست يكون في التحت. دونك هذا هو لا سورس دو تكست، من هنا تنجيبو المعلومات اللي نديروهم في هاد لو تابلو. تري بيان. دونك
هاد لا سورس تكون مجموعه المعلومات. دونك غنحاولوا نشرحوا شنو هاد المعلومه، كيفاش تكتب لا سورس. دونك اول حاجه تبدا بها لا سورس هو لو نون دو لوتور، الاسم ديال الكاتب. ثاني معلومه تبدا بها هي العنوان ديال الكتاب، يعني الكتاب جبنا منه هذا لو تكست. ثالث معلومه تيكون فيها هي دار النشر، اسم ديالها. واخر معلومه هي تاريخ النشر. سايي تري بيان. دونك رجعوا لهنايا. دونك عندنا لو تيتر دو رومون. دونك تنمشيو ناخذ لو تيتر دو رومون. وهاد المعلومات اللي قلت لكم دائما تيجيو في هذا الترتيب دائما. دونك لوتور، اسم الكتاب، اسم ديال دار النشر، وتاريخ النشر. دونك تري بيان. دونك عندي هنايا مثلا لو تيتر دو رومون هو هذا، تيجي في الوسط. دونك اناتول اي بري ا تو. دونك فوالا. دونك انا ما غاديش نكتب باش نربح شويه الوقت. دونك اللي غادي نجي ندير لها هنايا مثلا فوالا، ندير لها كوبي كولي هنايا. دونك اناتول اي بري ا تو. تري بيان. دونك غنكبرها شويه باش تبان لكم. دونك حنا غنديرو 14. دونك اناتول اي بري ا تو، هذا هو لو تيتر ديالو. تنجي عاوتاني لو نون دو لوتور، الاسم ديال الكاتب، ودائما هو اللي تيكون الاول في لا سورس. دونك d'après فرانسيسكا سيمون. دونك ما ناخذش ديك دابري، غناخذ غير فرانسيسكا سيمون. ديك دابري ديما تلقاوها، ولكن الاسم اللي جاي موراه هو الاسم ديال الكاتب. دونك فوالا. دونك نديرو هنايا. دونك فرانسيسكا سيمون. تري بيان. ميزون ديديسيون نفس العمليه. داكور. دونك نرجع لا سورس ونشوف شنو هي. دونك الاسم ديال دار النشر اشيت. دونك فوالا، وتمشي نكتبها في البلاصه ديالها هنايا. تري بيان. وتيبقى لي لا دات دو بوبليكاسيون، يعني دار النشر هي 2002. داكور. تري بيان. دونك هاد المعلومات تيكون عندهم معلومات عامه عن النص تلقاوها في لا سورس. سايي تري بيان. السؤال الثاني، لو تيب دو سو تكست اي بلوتو. دونك هنا تنهضروا على لو تيب دو تكست، وفي الفيديو اللي فات انا قلت لكم شنو هما. دونك هذا الاسئله اللي تتكرر. لو تيب دو سو تكست، شنو هو لو تيب دو تكست؟ دونك هنا عطاونا اختيارات، يعني خصني نختار. دونك argumentatif, descriptif, explicatif, narratif. Très bien. دونك حنا ثالثه اعدادي دائما. داكور. دائما لو تكست يكون ناراتيف. دونك هذا هو لا بون ريبونس. تري بيان. شنو قالوا لنا؟ ريكوبي لا بون ريبونس، يعني كتب الجواب الصحيح. دونك انا نجي نكتب هنا ناراتيف. فوالا، هذا هو الجواب ديالي ناراتيف. تري بيان. السؤال رقم 3، كي سون لي بيرسوناج بريزون دون سو تكست؟ داكور. شكون هما دونك لي بيرسوناج؟ داكور. شكون هما لي بيرسوناج ديال هاد لو تكست؟ دونك كيفاش غنجاوب على هاد السؤال؟ الطريقه. دونك حنا تنهضروا على الطريقه ديال الاجابه. دونك كي سون لي بيرسوناج بريزون دون لو تكست؟ لي دونك تنبدا نقول لي بيرسوناج، باردون. دونك لي بيرسوناج présents dans ce texte sont. ندير دو بوان ونقول شكون هما لي بيرسوناج. دونك نرجعو انا دونك ديجا عرفت شكون هما لي بيرسوناج. دونك لي بيرسوناج شكون عندنا؟ اناتول بيان سور، لو بوتي فرير اي بيان سور اي لو بير. دونك اناتول virgule le père. Donc voilà, le père et le petit frère. Ça y est. Donc voilà. Donc العلاقة بيناتهم ولا الأسماء ديالهم تنديرهم تمايا. Ça y est. Très bien. Donc هكا تنجاوبو. Quels sont les personnages présents dans ce texte? Les personnages présents dans ce texte sont de deux points. ونعطي شكون هما les personnages ديال لو تكست. داكور. تري بيان. دونك حنا الاجوبه غادي نحاولوا نكتبوها بالزرق باش تبقى واضحه لكم. فوالا. تري بيان. دونك دوزو سؤال رقم 4. mettez vrai ou faux devant chacune de ces affirmations. دونك دائما تيجيبوا لنا افكار من لو تكست وحنا خصنا نديرو فيها فري او فو. داكشي علاش قلت لكم خصنا لو تكست نكون فاهمو مزيان باش انني نحاول نجاوب على هاد الاسئله. داكور. ندير فري او فو. دونك Anatole mangea avec ses doigts. Anatole mangea avec ses doigts. Donc voilà, la famille se met à table et avait mis des spaghettis. Donc très bien. Très bien. Donc dans ce texte, est-ce que Anatole mange avec ses doigts? Donc faux,
Donc, très bien. Ce jour-là, Anatole a changé de comportement. Donc, هو كان تياكل بيديه ولكن هذا ما بقاش تياكل بيديه. دونك داكشي شنو درنا فو. Ce jour-là, Anatole a changé de comportement. Vrai. C'est-à-dire ما بقاش ياكل بيديه. C'est très bien. Donc vrai ou faux. Donc ça concrétise le texte وفهمتيه باش تشوف واش دير vrai ولا في هذا السؤال دائما تطرح ردوا البال. Très bien. 5. Qu'est-ce que Anatole avait l'habitude de faire à table. Donc علاش نقول لكم انا خصكم تقراو الاسئله كاملين ديال الكومبريونسيون لحقاش شي مرات كل شي سؤال تلقاو فيه شي جمله تجاوب لنا على لو تكست اللي موراه على السؤال اللي موراه. داكوغ مثلا بحال المثال اللي هنايا. دونك ما نقراش كل سؤال بوحدو لا دائما نقرا الاسئله الكومبريونسيون كاملين لحقاش غالبا تتكون بيناتهم شي علاقه. Très bien. Donc, qu'est-ce que Anatole avait l'habitude de faire à table. يعني شنو كنولف يدير شنو الجواب ديالها ها هو. فاد Anatole mangea avec ses doigts. يعني كان ياكل بيديه. D'accord. Donc qu'est-ce que Anatole avait l'habitude de faire. Ça y est. Donc Anatole avait donc voilà. Donc il avait l'habitude de manger avec ses doigts. هذه الأولى. والثانية هو donc il avait l'habitude de lancer. Donc mais tu n'arrivais pas à avaler et se demande pourquoi ne le bombardait pas avec de petits bois. Donc il avait l'habitude de bombarder son frère ou bien son petit frère avec des petits pois. Quand tu ضربوا بالماكله. Donc à chaque fois تضربوا كوما يكون تياكل تضربوا بالماكله. Donc هنا من غادي نجي نجاوب. Donc qu'est-ce qu'Anatole avait l'habitude de faire à table. Donc Anatole donc avait donc je réponds par une phrase. Donc Anatole avait l'habitude de bombarder son frère avec des petits pois. D'accord. Avait l'habitude de bombarder son frère avec des petits pois. D'accord. Très bien. Donc هذا هو la réponse اللي عندنا هنايا. Avec des petits pois. Très bien. Ça y est. Donc هذا هو la réponse. Donc هادو أسئلة عندهم علاقة بلا لونغ. داكور. يعني خصني باردون عندهم علاقة بالفهم ديال لو تكست. يعني ما كنتش فاهم لو تكست ديالي ما يمكنليش نجاوب عليهم. Ça y est. Très bien. Donc Anatole avait l'habitude de bombarder son frère avec des petits pois. Ça y est. Donc هادو donc دائما السؤال 3 و4 و5 تيكون عندهم علاقة بالفهم. السؤال 1 و 2 تيكون عندهم علاقة عندهم معلومات تعطي معلومات عامة على لو تكست. Ça y est. ندوزو رقم 6 وهذا رقم 6 كنت ديجا قلتها لكم. دونك 6 دائما تنعطي الراي ديالي في شي حاجه في لو تكست في واحد الفكره في لو تكست. دائما تنعبر على الراي ديالي يعني خصني نكون عارف شنو هما لي مويان اللي تنستعمل باش نعبر على الراي. Ça y est. هذه مهمه بزاف. Très bien. Donc lequel des deux enfants est d'après vous بالنسبه ليك le plus sage dans ce texte. Justifiez votre réponse en une phrase. يعني دائما تيعطيونا واحد الفكره من شي حاجه نعطي الراي ديالي في شي حاجه في لو تكست نعطي الراي ديالي فيها. lequel des deux enfants est d'après vous le plus sage. شكون هو الاكثر ادبا شكون اللي ظريف parmi les deux enfants حقاش عندنا deux enfants Anatole و son frère. دونك هنايا تجي تعطي الراي ديالك. دونك تعطي الراي ديالك بيان سور تقول تبدا بواحد ليكسبرسيون اللي تنعبروا فيها الراي. مثلا pour moi d'accord pardon. donc تقدر تقول donc pour moi ولا مثلا تقول جو بونس. دونك هادو غير امثله باش تعطي الراي ديالك. دونك pour moi ولا جو بونس Anatole ولا نعطيكم واحد اوتر موين. نقول مثلا à mon avis. d'accord. à mon avis يعني في رأيي à mon avis virgule à mon avis Anatole est le plus sage.
Donc, lequel des deux enfants est le plus sage? À mon avis, pour moi, ou là je pense, là à mon avis, Anatole est le plus sage. قال لك هنايا justifie votre réponse. هنا justifie. دائما تيقول لك justifie يعني علل جوابك. وباش تعلل الجواب ديالك دائما تعطي واحد الرأي ديالك. دونك جوستيفي فوتر. هنايا ملي تعطي الرأي ديالك تجي وتدير باش تعلل الجواب ديالك تنقول مثلا باسكو. داكور باسكو مثلا il a donc par exemple il a changé son comportement. يعني بدل التصرف ديالو. il a changé donc voilà il a changé son comportement. دونك تنعطي الرأي ديالي وتندير باسكو باش نعلل الجواب ديالي حقاش طالبين لي في السؤال جيستيفي. انا جيستيفي هي باسكو ولا ندير كار. دونك اللي ما عقلش على باسكو يقدر يدير كار. فوالا il a changé. دونك عطيت الرأي ديالي وعللت الرأي ديالي. صايي. دونك فوالا دونك هذه هي الطريقة باش تجاوبوا. Très bien. Donc, langue et communication. D'abord, ça va être la compréhension en 12 langues et communication. Cette langue et communication, tu connais ta علاقة إما جمل من le texte ولا جمل تعطيوهم لنا ما عندهم حتى علاقة بال texte وفوالا تنخدموا عليهم langue. Laquelle de ces deux phrases exprime la comparaison? Donc شكون ما بين laquelle ما بين هاد الجمل جوج أو بي شكون فيهم اللي تتعبرنا على la comparaison؟ شكون اللي فيها المقارنة؟ تري بيان. لاحظوا هنايا عندنا واحد الجمله فيها كوم في الاول وعطينا كوم حتى في الوسط هنايا. تري بيان. وكوم الا كانت في الاول والا كانت في الوسط راه مختلف المعنى ديالها تعطينا. تري بيان. دونك لا كومباريزون فين كاين هنا واش ا ولا في بي؟ دونك قال لك هنا ريكوبي لا بون ريبونس. شنو هي ريكوبي لا؟ يعني غتكتب الجمله كامله اللي فيها اللي تعطينا الجواب الصحيح. داكوغ يعني تكتب الجمله ريكوبي لا بون ريبونس. واش ا ولا بي؟ ريكوبي. ملي يقولك ريكوبي يعني تعاود تكتب. تري بيان. دونك شكون الجمله اللي فيها هنايا لا كومباريزون ا ولا بي؟ دونك جينيرالمون سي بي. علاش؟ حقاش كوم ملي تكون عندنا في الوسط او ميليو دو لا فراز في وسط الجمله تعبرنا على لا كومباريزون. وإلا كانت عندنا في الاول بحال هنا في ا تعبرنا على لا كوز. داكوغ. تري بيان. دونك نكتب الجواب ديالي هنايا فوالا اناتول وفوالا نكون جاوبت. صايي. تري بيان. ندوزو للسؤال رقم جوج ولا لا كيسيون نيميرو 2. trouver dans le texte 4 mots. donc trouver يلقى في لو تكست. قلب على قلب في لو تكست وجبد لنا شي حاجه هي trouver dans le texte ولا تيقول relever dans le texte تخرج. donc trouver dans le texte 4 mots او جروب دو مو ابارتونون او شون ليكسيكال. يعني الحقل الدلالي يعني شي كلمات عندهم علاقه بواحد المجال. شنو هذا المجال اللي طالبين لنا هنايا؟ هو لو غوبا. شي حاجه نتاع على لو غوبا. داكور يعني الاكل. وبيان سور تما غادي تلقى بزاف مادام انهم عندنا قالك 4 ما تعطي جوج ما تعطي 3 ما تعطي 5 خصك تجيب 4. صايي. تري بيان. دونك نرجعوا لو تكست مثلا وغادي نشوفوا دونك لي مول اللي عندهم علاقه بالو غوبا. مثلا ها الاولى اتابل. داكوغ ونكتبوها هنايا نجي نكتبها هنايا نقلب عليها ونكتبها. دونك اتابل. تري بيان. او دونك فوالا دونك دي سباغيتي. دي سباغيتي اي دي بوليت دو فيوند. داكوغ. دونك هذيك جوج كلمات ولا جوج ديال لي زيكسبرسيون عندهم علاقه بالو غوبا. دونك فوالا ونكتبهم عاوتاني هنايا حدا هادي. دونك ندير فيرغول ونكتب فوالا وحتى فوالا وتنكمل حتى تلقى 4 الكلمات عندهم علاقه ب فوالا بلو غوبا. دونك هنا في هذا لو تكست يهضروا لنا على لو غوبا. نقدر نلقى شي تكست مثلا تيهضروا لنا مثلا على الطبيعه على لا ناتور. نجيب 3 الكلمات ولا 4 الكلمات على حسب السؤال شنو مطلوب مني عنده علاقه ولا. دونك لو شون ليكسيكال هو الحقل الدلالي. سي تري بيان. دونك السؤال رقم 3 في اللونغ غوليي. ها غولي. هاد غولي هي اربط. هاد دونك هادو تنسميهم لي مو كونسين. غولي يعني تربط ما بين جوج ديال الجملات. هذا السؤال دائما تيتكرر. Très bien. Relie les deux phrases suivantes de façon à exprimer la comparaison. La conséquence. Donc هنايا تستعمل تربط ما بين هاد الجمله الاولى والجمله الثانيه بواحد لو موين تعبرنا على لا كونسيكونس. وين نردوا البال قال لك هنا الي دان سوبوردونون.
les subordonnés, c'est-à-dire les conjonctions de subordination. Mais chez les conjonctions de coordination. Ça y est. Donc, un subordonnant, pas un coordonnant. Hein? Les conjonctions de coordination, il y a des mais, ni, or, ni, car. D'accord? اما les subordonnés راه هذوك حاجه اخرى. Très bien. Donc شنو هما les moyens de les conjonctions de coordination اللي يعبروا على la conséquence. كاين alors وكاين donc. هنا ما مطلوبينش منك. كون قالوا لك اودي relie les deux phrases suivantes de façon à exprimer la conséquence وحبسوا هنا دير alors ولا donc. ما حقاش ما حددولكش وليني هنا حددولك دان سيبوردون دونك ما تستعملش donc وما تستعملش alors. Ça y est, c'est شي moyen اخرى اللي تعبرنا على la conséquence. Donc, petit ange était imprévisible. Elle réservait à son père de mauvaises surprises. Donc, très bien. Donc, شنو هي donc شنو هو le moyen اللي نقدر نستعملو هنايا دائما نختار واحد le moyen qui exprime la conséquence. Ça y est, très bien. مثلا نقدر نقول par conséquent. D'accord? Par conséquent. Donc, c'est un moyen qui exprime la conséquence. Voilà. Par conséquent. C'est un moyen que la conséquence. Par conséquent. Petit ange était imprévu par conséquent. Elle réservait à son père de mauvaises surprises. Ça y est. Donc, نقدر نحيد par conséquent ندير واحد لو موين اخرى مثلا نقدر نقول مثلا شنو نقدر نقول de telle sorte que pardon de telle sorte دونك فوالا دونك هاد لي بروبليم تيوقعوا شي مرات دونك ولاني بغيت نخدم معكم لو تكست ما نعطيكمش غير الاجوبه ولكن نعطيكم حتى نخدم معكم دونك فوالا دونك باغ كونسيكون نقدر نقول دو تيل سورت كو نفس لا ريبونس دو تيل سورت كو سايي ونقدر نقول دو تيل مانيير كو دونك هاد لي مويان بثلاثه تعبروا لنا على لا كونسيكونس يكونوا au milieu de la phrase. Donc voilà. De telle sorte que, ou là de telle manière que. Ça y est, on عبر على la conséquence اللي طلبوا مني. Ça y est, donc نعقل على وحده من هادو باش نعبر على la conséquence. C'est très bien. Donc relier, تربط ما بين الجمله الاولى والجمله الثانيه. 4 هنايا غندوزو لا كونجيغيزون. دونك حتى لا كونجيغيزون تيكون معطيكم تعطينا واحد لا فراز مثلا وتيقول لنا تعطونا واحد لو فيرب تيقول لك اودي خصك دير له لا كونجيغيزون ديالو. Si le père faisait attention à ses enfants, elle comprendrait bien vite leur jeu. Très bien. Donc شوفوا لو موين هنا هو قال لك سي راه دارها لك اون غرا يعني باش يرد لك البال اودي راه حنا درنا سي. داكوغ انت خصك تعطينا غير شنو عندنا هنا القاعده ديال سي وهاد سي فوقاش نستعملوها في لا كونديسيون. دونك حنايا سي عندها ثلاثه ديال القواعد. القاعده الاولى هي سي بلس بريزون بلس فيتور si plus imparfait plus conditionnel présent et si plus que parfait plus conditionnel passé. D'accord. انا نشوف شنو هاد السي شنو موراها. دونك عندنا ها هي السي نشوف لو فيرب عندنا faisait. Donc le verbe faisait هنايا il est conjugué à quel temps? Il est conjugué à l'imparfait. Donc comprendre فاش تكون في le conditionnel présent tout simplement. Ou le conditionnel qui maintenant font le radical de le futur plus les terminaisons de l'imparfait. يعني تنصرف واحد لو فيرب في الفيتور تنحيدو لي تيرمينيزون ديال الفيتور وتنزيدلو لي تيرمينيزون د l'imparfait باش نحصل على الكونديسيونيل بريزون. D'accord. Donc il comprendrait. Voilà. Donc voilà ده هو لا ريبونس il comprendrait. ونكون درت جاوبت على السؤال ديالي. دونك قواعد تنطبق قواعد دونك تنراجع الدروس ديالو باش نطبق القواعد. Très bien. Réécrivez cette phrase en mettant le verbe entre parenthèses. Donc réécrivez. réécrivez يعني غتعاود تكتب ديك الجملة. ها غير كتعاود هاد الجملة هادي تكتبها. دونك فوالا. هنا ندير لا كوبي كولي. دونك قال لك اودي عاود كتب لنا ديك الجملة وصرفها هنا. دونك فوالا حنا عاودنا كتبناها و دونك هذاك خاصك تجاوب. Ça y est, très bien. Donc réécrivez cette phrase.
réécrivez cette phrase يعني عاود كتب لنا ديك الجملة وصرف لنا le verbe comprendre في le temps اللي خصو يكون فيه. C'est très bien. نكملوا le travail sur la langue. C'est grâce peut-être aux menaces de mon père qu'Anatole est devenu sage, dit Petit Ange. هذا c'est un personnage, c'est le petit frère, Petit Ange. Très bien. donc عطاونا واحد الجملة عاد تيعطيونا عليها الأسئلة ولا تيعطيني السؤال ويعطيني الجملة اللي نخدم عليها. دونك كل مرة بالطريقة اللي تيستعملوا. Cette phrase permet-elle à Petit Ange يعني هالجملة هذه واش exprime une hypothèse, une opposition ولا un reproche. دونك حنا ما قريناش لو روبروش ما كايناش في التاسعه دونك تروازيام اني ما كاينش فيه. دونك هنا تيبقى لك هنا يختار ما بين اون هيبوتيز ولا اون اوبوزيسيون. دونك تنقرا الجمله تنشوف شنو لو موين اللي مستعمل تمايا. سي غراس بوتيتر مناس دون بير كاناتول دو. دونك ما كاين حتى شي موين اللي تعبرني على لوبوزيسيون. باغ كونطخ عندي واحد لا فراز تعبرنا على ليبوتيز. دونك اون هيبوتيز. دونك الجواب الصحيح هنايا هو اون هيبوتيز. Recopier la bonne réponse. Donc, tu as recopié la bonne réponse, bien sûr. Recopier, يعني عاود تكتب لنا الجواب الصحيح. Donc, voilà, une hypothèse. Très bien. Relever le moyen grammatical qui la justifie. Donc, هنايا ça veut dire que justifie. انت درتي ليبوتيز قالك جوستيفي علاش اختاريتي ليبوتيز. يعني خرج لنا واحد لو مويان واحد الاداه واحد الكلمه تبين لنا بلي عندنا ليبوتيز في ديك الجمله. نرجعوا للجمله نقولوا سي غراس بوتيتر. فوالا دونك بوتيتر. دونك واحد لو مويان تعبر لنا على ليبوتيز فوالا سي سا. داكور بوتيتر. Ça y est, très bien. دونك السؤال الاخير دونك ديال اللونغي غرامير دائما تيكونوا فيه جوج الاشياء. اما يسولونا يقولوا لنا ودي اعطي واحد الجمله فيها ليبوتيز ولا تيقول لك عبر على لا كونسيسيون. هاد الجوج في رقم 6 دائما يوجد راسك يا اما تعطي لا كونسيسيون ولا تعبر على ليبوتيز. دونك في هذا الامتحان مثلا قالك دونك شوفوا قالك كونسيون à son père, à un père de famille d'être un peu plus sévère envers ses enfants, un voisin dit la punition est un moyen indispensable بمعنى ضروري à une bonne éducation des enfants. يعني هذا واحد الجار قال لهاد لو بير ديال هاد لو بير اللي عندنا في لوتيكس قال له ودي خصك تعاقب ولادك الا بغيتيهم يكونوا مربيين مزيان. Très bien. N'étant pas entièrement d'accord avec ce voisin, ce père de famille. Donc ce père de famille essaie de lui faire changer la vie en exprimant une concession. Donc هذا le père de famille ما متفقش مع هذا الجار ديالو. دونك خصو يعبر على واحد لا كونسيسيون باش يبدل له الراي ديالو. دونك شنو ممكن يقول مثلا باش يعبر على شنو لي موين بعدا اللي تنستعملوا باش نعبروا على لا كونسيسيون. دونك دائما نعقل على واحد جوج لي موين يا اما سيرت مي ولا ميم سي. دونك خدنا بزاف لي موين ولا هادو هما اللي ساهلين. سيرت موراها مي ولا ميم سي. دونك حنايا نديرو مثلا سيرت نقولو سيرت une bonne éducation est indispensable pour les enfants. يعني التربية مزيانة للأطفال pour les enfants. سيرت ولكن هنا ما تيتفقش معاه. دونك تيتفق معاه في واحد في الراي ديالو في واحد الجزء ويعني من بعد هذه هي لا كونسيسيون تنبداو بواحد الاتفاق ومن بعد تنعطيو فوالا بحال قلنا لو كونترير. Ça y est, certes, une bonne éducation est indispensable pour les enfants, mais il faut pas être, donc il ne faut pas être sévère avec eux. يعني ما خصناش نكونوا زعما قاصحين معاهم بزاف. دونك ما نكونوش قاصحين معاهم بزاف. دونك فوالا دونك لو موين دو كونسيسيون هي هذه. دونك سيرت و عندنا مي. دونك هنا تنعبروا على لا كونسيسيون سيرت مي. دونك دائما لا كونسيسيون هي انني تنقبل واحد الفكره وتنعطي النقيض ديالها.
صايي نبدا بواحد الاتفاق جزئي ومن بعد تنعطي الراي ديالي دونك بواحد ميل صايي. Donc certes, une bonne éducation est indispensable pour les enfants, mais il ne faut pas être sévère avec eux. صايي وهكا تنكون جاوبت على الاسئله ديالي. دونك هذا غير مثال ديال الامتحان حاولنا نجاوبوا عليه. نتمنى انه تكون استفدتوا وتعرفوا كيفاش تجاوبوا على الاسئله. دونك ولا عندكم شي اسئله ولا شي استفسار خليوه لي في كومونتير. بارك الله عليكم.